اهلا بيكم مع توتوريال جديده والجيت اند جيت هاب. يا ترى ايه هو الجيت وايه هو الجيت هاب؟ خلينا نبدا من المشكله الاساسيه اللي ادت لظهور الجيت. تخيل انك شغال على اي مشروع ودايما انت بيحصل عندك تعديلات، فسواء انت شغال على مشروع برمجي او مشروع تصميم او اي مشروع حتى هتستخدم فيه وورد دوكيومنتس، وبما ان المشروع ده ما بيخلصش في قاعده ولا في فايل واحد، فانت كل مره بتعمل سيف از لفايل جديد عشان على الاقل يبقى عندك حفظ للتغييرات اللي انت عملتها على مدار المشروع. كل مره تمني نفسك ان ده الفاينل، وبعد كده يبقى فيه فاينل 5، فاينل 6، فاينل اوف فاينل، وكل مره وانت بتعمل ريفيو لنفسك او حد بيعمل لك ريفيو يبتدي يطلع تعديل جديد، واحيانا تبقى عايز ترجع لورا لتعديل عملته من كام يوم، ويبقى عندك صعوبه انك تقارن التعديلات اللي عملتها دي على مدار الايام، وكل ده بافتراض انك شغال لوحدك. تخيل كمان لو شغالين على مشروع برمجي كبير وعندنا مجموعه من الديفلوبرز كلهم شغالين على نفس المشروع، ملفات كتير والشغل كله مرتبط ومعتمد على بعض، وده الطبيعي ان انت مش منفصل عن الجروب. يعني انا ممكن بعتمد على موديول او فايل زميل ليا هو اللي بيشتغل عليه، وانا بعمل امبورت او بشتغل على جزء تاني معتمد على الفايل ده. اكيد مش هنتعامل مع بعض بفلاشه مثلا ننقل بيها الملفات او حتى الايميل، ولكن الاسهل ان يكون في نتورك ما بيننا كلنا نبقى شايفين اخر تعديلات على المشروع وبنشتغل عليها. ومن هنا جت فكره الجيت. الجيت هو فيرجن كنترول سيستم بيوجد حل للمشكلتين اللي اتكلمنا عنهم، مشكله ان انا بيبقى عندي فيرجنز مختلفه للمشروع بتاعي، ومشكله الكولابوريشن ما بين الديفلوبرز. طبعا زي ما قلنا الكلام ده مش بينطبق على الديفلوبمنت بس، ولكن اي شغل فيه فيرجنز واي شغل فيه كولابوريشن ممكن يطبق عليه نفس السيستم. فالجيت هي تول بتخليني امانج الكود بتاعي والهيستوري بتاعه، وتراك اي تشينجز بتحصل عندي في الفايلز بتاعتي، وكمان اقدر اعمل ريفيرت باك لاي بريفيوس فيرجن، ويكون في كولابوريشن ما بين الديفلوبرز على السيم بروجكت. طب هل جيت هي الفيرجن كنترول سيستم الوحيد اللي بيستخدمه الديفلوبرز؟ تقدر تقول ان اكتر من 90% بيستخدموا الجيت، ولكن في تولز ثانيه بتطبق نفس الكونسيبت اللي هو الفيرجن كنترول سيستم. طيب ليه نختار الجيت بالذات؟ الجيت فيه مميزات كتير، من اشهرها ان هو فري واوبن سورس وكمان سريع، غير انه بيطبق مبدا الديستريبيوتد فيرجن كنترول سيستم. نقصد ايه بالديستريبيوتد؟ تخيل ان المشروع بتاعنا كله موجود على السيرفر، ممكن يكون لوكال سيرفر او كلاود سيرفر بالشكل ده هنا او هنا. بيبقى عندنا طريقتين للفيرجن كنترول، حاجه بنسميها السنترلايزد فيرجن كنترول، وده ان كل واحد بياخد الجزء اللي يخصه بس من المشروع بتاعه. وليكن عندنا المشروع بتاعنا 9 ملفات، فعندي ورك ستيشن 1 هيشتغل على 3 ملفات، ورك ستيشن 2 على 3 ملفات، ورك ستيشن 3 على 3 ملفات، وكل واحد بيسحب الملفات بتاعته ويشتغل عليها، وبعد كده يعمل سيفنج الملفات بتاعته في الريبوزيتوري او الفولدر الاساسي بتاع المشروع. طيب جميل، بس انا عندي مشكله هنا ان كل واحد شغال على الجزء اللي يخصه ومش شايف الملفات الكامله للمشروع بتاعه. على الناحيه الثانيه الديستريبيوتد فيرجن كنترول، كل واحد بيسحب نسخه كامله من المشروع، وبعد كده ياخد الملفات اللي هيشتغل عليها يبتدي يعمل الشغل بتاعه ويعمل سيف على اللوكال ريبوزيتوري، وبعدين يرفع الشغل بتاعه على الريبو الاصليه بتاعه المشروع بالكامل. طب ايه الفايده هنا؟ الفايده هنا ان هو شايف المشروع بالكامل، يعني قبل ما يبتدي يعمل اي تعديلات هو هيبتدي يسحب المشروع، او بمعنى اصح هيسحب اخر تعديلات ويبتدي يشتغل عليها. فانت دايما بتشتغل على اخر تعديل للمشروع ومش منعزل عن باقي المشروع. وكذلك كل ورك ستيشن او كل ديفلوبر بيسحب اخر تعديل للمشروع ويبتدي يعمل الشغل بتاعه ويسيف على الجهاز بتاعه وعلى السيرفر الاصلي. تمام، يبقى احنا كده حلينا مشكلتين، مشكله الفيرجن او الهيستوري بتاع المشروع، كل تعديل بيبتدي ان هو يتسيف تاريخ ونوع التعديل اللي اتعمل عليه، ويبقى عندي اكتر من ديفلوبر كلهم شغالين على نفس المشروع. دي كده الفكره العامه للجيت، ان هو ديستريبيوتد فيرجن كنترول بيحقق لي فكره الكولابوريشن وفكره التراكنج للتشينجز والهيستوري بتاع. طيب ايه هو بقى الجيت هاب؟ الجيت هاب هو كلاود بيزد هوستنج سيرفيس اللي بتخليني امانج الجيت ريبوزيتوريز. احنا اتفقنا الريبوزيتوري دي اعتبرها الفولدر بتاع المشروع، فمبدئيا السيرفر بتاعي ممكن يكون عليه مشاريع مختلفه مش مشروع واحد. الحاجه الثانيه هيكون من الافضل ان السيرفر بتاعي يكون على الكلاود، فهنا يجي دور الجيت هاب ان هو يوفر لي كلاود هوستنج بتقدم لي الخدمه دي، بمعنى ان المشاريع بتاعتنا هتكون موجوده على الكلاود على موقع جيت هاب، ونقدر نسحب المشروع بتاعنا على اللوكال على الاجهزه بتاعتنا ونشتغل ونعمل كل التعديلات، وبعد كده نبتدي نسيف على اللوكال، وبعد كده نبتدي نرفع الشغل بتاعنا على الكلاود. دي كده مقدمه سريعه للجيت والجيت هاب. من الدرس الجاي ان شاء الله هنبتدي نطبق عملي على الكلام ده.